نبدا على بركة الله، بسم الله ما شاء الله. سلعه جديده، قمه، روعه روعه، toujours جديد مع اقمشه الامارات. منير، رانا حالين فوق ال marché تاع الساعه، طريق الميسيس. رقم 05 51 86 66 42. toujours جديد. تحبي تجي ارواحي ركبي deux ولا trois، راهو يحطك توينا deux ولا trois. كي تلحقي، كي تحضري في ال deux ولا trois، قولوا ال rond-point تاع الساعه. كي تحضري تولى ال rond-point تاع الساعه، تول البراكه تاع فارس. ال rond-point تاع الساعه، تول البراكه تاع فارس. toujours جديد عند اقمشه الامارات منير. نبدا على بركة الله، بسم الله ما شاء الله. سلعه top، سلعه روعه، سلعه قمه، دخلت في الدراء و toujours جديد، تلقاو عند اقمشه الامارات منير. اليوم راح تشوفوا top، تلقاو غير top عند اقمشه الامارات منير. حاجة جديده، حاجة fort، حاجة ديكور. ارواح يا مدام، عمري عينك، شلي عينك، اشتا ما تدريش. شوف من دارك. اهلا وسهلا باختي. ال partage وال partage وكثر خيرك بزاف، وزورينا وعارفين ان شاء الله بنفسك. واهلا وسهلا باختي. toujours جديد عند اقمشه الامارات منير. شوفوا، دخلناكم الدراء fort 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 و décor في نفس الوقت، حاجة top، حاجة روعه روعه روعه. عاود لي وين المحل، ما سمعتش. رانا حالين فوق ال marché تاع الساعه، طريق الميلسيس، طريق الميلسيس، فوق ال marché تاع الساعه، طريق الميلسيس، تاع فارس البركه. يحط ان شاء الله، بربي ان شاء الله تلقاو غير السلعة ال fort وال décor. شوفوا، احنا عطيكم الجاكوار دخل بقوة ب 35 الف المتر، دخل بقوة مدام. شوفي الله يبارك مدام، شوفي ذيك السلعة مدام، 35 في المتر. بارطاجيونا الفيديو هذا le maximum. خمسة قصدك طريق deux كي دور رايح للرايس. اختي اروحي في ال deux ولا ال trois، قولي له تولى ال rond-point تاع الساعة، l'arrêt البراكة تاع فارس، l'arrêt البراكة تاع فارس، deux ولا trois. كي تلحقي ثم عيطين، انا فوق شوية برك، حنا en face الباطيمات، ما تفهمين. هذه هي البلاصه. ما عرفتيش المحل، ديري GPS، GPS، اكتبي اقمشه الامارات منير يوصلك للمحل. اكتبي اقمشه الامارات منير يوصلك. Bon، الدرا اللي دخل اليوم اي قوة قوة قوه، جاكوار 35 الف للمتر، qualité top، qualité روعه و toujours جديد. ربي يبارك. شوفي الله يبارك مادام، كاين ال A وكاين ال B. حلو حلو منا خير. حلو تشوف، احكم تشوف، حلو تشوف. دوك تشوفوا السلعة اللي دخلت الخطرة هذه مادام، زنزله زنزال زنزال. شوفوا ربي يبارك، شوفي كيفاش جاي، شوفي روعه. même التصاور تاعو ورانا طلقناهم. الله يبارك. شوفي يا مدام، السلعة top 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 top. شوفي بسم الله ما شاء الله. جاكوار راهو دخل، يحب يجي يدي 35 الف المتر. ها خلاص، ال prix اللي يحطوه نحطوه بربي ان شاء الله. ها 35 الف، ها بسم الله ما شاء الله. ها فيه منا وفيه منها، وكيفاش يتخيط مدام. جاكوار راهو دخل بقوة ثاني، ربي يبارك. كيما راكم تشوفوا ال B تاعو، ها ال B تاعو، la housse تاعو هاي. حل تشوف، حل اخوي، حل صحيت. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، 35 الف للمتر. ها جاكوار 35، ها ربي يبارك، ها بسم الله ما شاء. شوفوا هذا ال B تاعو. المهم المحل فوق ال marché تاع الساعه، طريق الميسيس، يدي ليه رقم الحافلة 3 او 2، marché الساعه. ربي يحفظك. شوفي من دارك، كثر خيرك بزاف بزاف. ها قريب لابو هند وخالد برومود، اني ثم لازق في ابو هند، اني لازق في ابو هند. المهم كي تجي اختي خطره جايه، اهلا وسهلا بك، عارفينها بنفسك وكثر خيرك بزاف بزاف. شوفي ربي يبارك، هاو ال A وهاو ال B. صالحه تقدر تجي تعاوننا دقيقة برك؟ صالح هروح تشوف دقيقة برك. شوفي ال A وهاو ال B. صالح هروح خويا دقيقة برك، نعتلم تشوف هذا. شوف والله يبارك، السلعة راهي دخلت بقوه. حل تشوف، طبق طبق على زوج هذا هكذا باش يبان تربيه. ها هذا عجبني بزاف بزاف، 35 الف للمتر. اللي يحب يجي يدي اهلا وسهلا به. ها شوف الله يبارك، ها او علامة علامة علامه. OK خويا، راني عرفت البلاصة تقريبا. اهلا وسهلا بختي. الحانوت حانوتك، السلعة ربي يبارك. شوف الله يبارك، ها chargé حانوت غير دراوات وريدوات. ها الجول ثاني ودخل ثاني. ها شوف الله يبارك، سلعه وسومه، بسم الله ما شاء الله. داخله السلعة قبل الخميس ثاني، top top top. هذا قلنا لكم 35 الف للمتر. حط لي تشوف، très bien، حط تشوف، زيد دير لي هذا، هذا ثاني. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هكذا هز تشوف هذا، هذا ثاني. شوف الله يبارك، ها بسم الله ما شاء الله، تاع ال journal راهو دخل ثاني بقوة بقوة بقوه. حل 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 حل، 35 الف للمتر. ما تحلش والله، حل حل حل. ليش احنا غير قاعدين قاعدين. الله يبارك، دخلت السلعة بقوه. اللي تحب تجي تدي اهلا وسهلا بها. شوفوا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ها 35,000. ها شوف الله يبارك، هذا ثاني راهو دخل، ربي يبارك غير ب 35. بارطاجيو لنا الفيديو هذا وكثر خيركم بزاف بزاف على المشاهده. partagez يا madame partagez. شوفي 35، ها ربي يبارك. هذا ثاني تاع الريشة راهو دخل ب 35,000. ها ثاني هذا ما عندي ما نقول مدام، هذا ثاني روعه. حل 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 حل، هذا ثاني ب 35,000. ها شوفوا الله يبارك، روح 35. أقمشة الإمارات لتحطيم الأسعار من وجاي 35,000 باطل يا مواطن. qualité top top top. قلنا لكم هذا ما تنساوش رانا طلقناه، هذا هو الاو بي. كاين هذا ثاني، هذا قمة روعة روعة روعة. ها عطر الورد اهلا وسهلا بيك، صباح خير اختي عطر الورد ثاني اهلا وسهلا بيك. partage والقدام ثاني ربي يحفظك اختي. ها شوفوا بسم الله ما شاء الله، نعتنا الريدوات، الريدوات اللي درت لكم solde، خي قلت لكم الريدوات و solde ماشي نعتهم دوكا بربي ان شاء الله بالك غدوه والله العشوه ان شاء الله نطلق لكم ال rideau solde باطل باطل باطل. شوفوا ربي يبارك. ها المهم بارطاجيونا الفيديو هذا le maximum، ال partage ثم ال partage. شوفوا غير جديد وتلقاو غير جديد عند أقمشة الإمارات 35,000 برك. زيد أرواحها أرواح، زيد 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 اطلق لي هذا. تشوف هذا ثاني 35,000 مدام، هذا ثاني 35,000. شحال الريدوات المترا طلقنا لكم ريدوات من شدي ذاك نقولها خربط. ارواحي خير مدام، ارواحي خير، خاطر ماك جاو bon prix. رانا طلقنا تاع 3 مترات ب 120، 3 مترات ب 160، 3 مترات ب 180. فهمتي؟ لازم نعطيكم تصور. شوفوا ربي يبارك، وعلامة علامة 35,000 للمتر مدام، 35,000 للمتر ربي يبارك. ها 35,000 للمتر، ها الله يبارك الله يبارك، 35,000 للمتر. شوفي الله يبارك، سلعة وسومة. زيد نقول لكم حاجة، جبنا لكم جديد qualité أخرى top top top. 35. Partagez le maximum. دوما المحل في قناتي وصفحتي مع عطر الورد، ربي يحفظك اختي ثاني عطر الورد. اهلا وسهلا بكم كامل، toujours جديد مع اقمشه الامارات. كثر خير كل واحد راه يدعم la page تاعنا، الصفحة تاعنا. ما تنساوش ثاني نتوما ثاني تدعموهم. خشي للصفحه ثاني تاع عطر الورد ثاني راهي ثاني مدعمه ثاني الحلقة. المهم اهلا وسهلا بكم، ربي يحفظكم، كثر خيركم بزاف بزاف. ها 35 مدام، 35 35 باطل يا مواطن. اطلق لي هذا صالح، هات لي ال jaune، هات لي ال jaune، هات لي ال jaune. زاد دخل ال jaune ربي يبارك، قوة قوة قوة. الهضرة بربي ان شاء الله مع اقمشه الامارات في ال prix، ال prix بربي ان شاء الله نوليو كيما بكري. la connexion راهي ناقصه يتقطع، la connexion راهي من الخميس ماشي مليحة، من الخميس تاع الجيزي راهي ماشي مليحة. شوفوا ترى هكذا مليحة normalement هكذا مش تقطع هكذا. شوفوا ربي يبارك. ها ثاني هكذا la connexion خاي مليحة هكذا. شوفوا الله يبارك، السلعة والسومه. اقلب هذا من طربيه 35,000 مدام. في هذا فيه شو jaune ثاني هذا روعه مدام. الله عليك الله الله الله. شوفوا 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 الله يبارك في ال jaune ثاني 35,000، 35 مدام. عمري عينك مدام، شلي عينك شتا ما تشريش. la connexion هو مليح هكذا. شوفوا ربي يبارك. ها شوفي الله يبارك، تحفة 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 و toujours جديد مع اقمشه الامارات منير. اهلا وسهلا بكم. ها شوفوا ربي يبارك، بارطاجيونا الفيديو هذا le maximum، ال partage ثم ال partage. زيد زيد دخلنا لكم هذا، هذا ثاني ولا اروع، ما عندكم ما تهضروا عليه. روحوا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. روح partagez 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 ثم ال partage، ال partage ثم ال partage. الله يبارك الله. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. حل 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 حل. هذه سلعه، هذه في الجود، هذه في ال top في ال top في ال top بزاف. قلنا لكم رانا حلي فوق ال marché تاع الساعة طريق الميسيس، راهو يجيبكم ال deux ولا يجيبكم ال trois، ال deux ولا ال trois، متفاهمين؟ شوفوا الله يبارك، شوفوا شوفوا مدام، شوفي شوفي ذيك السلعة، شوفي مدام. ايه شوفي الاناقة دائما عند اقمشه الامارات، ما تلقاها عند حتى واحد باذن الله. شوفي بسم الله ما شاء الله، 35 35,000 المتر مدام، 35 باطل يا مواطن، 35 باطل يا مواطن. ها شوف هات لي لهنا، هات لي لهنا، هات لي هذا، هات لي هذا، هات لي هذا، ايوا هات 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 très bien هات. هذا ثاني 35 مدام. روح ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. روح. الله عليك، الله الله عليك، الله الله عليك، الله ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. partagez لنا الفيديو هذا، ال partage ثم ال partage. رانا حلين قلنا لكم فوق ال marché تاع الساعة طريق الميسيس. ال prix اللي يهدر منه وجاي روح 35 دراوات دراوات، اي اقسم بالله صدقوني غير روعه. دراوات اللي جبناهم الخطرة هذه top بزاف بزاف. كاين اللي خدمناه من قبل وزدنا جبناه، وكاين جديد. واهلا وسهلا بك دائما مع اقمشه الامارات منير. شوف يا ربي يبارك، روح اطلق لي الكحل الابيض هذا، ولا اسمع ما ديرليش هذا. شوف اسمع، اطلق لي هذا، هات لي هذا، شوف هات لي، شوف هذا. صحيت صالح، حبس لي منه، بدا عدل لي الدرا هنا 35. شوفوا ربي يبارك، شوفي ذيك السلعة مدام، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. 35 درا فيتنام في الجود، حاجة top، حاجة روعه، دائما مع اقمشه الامارات منير. الله عليك الله، بسم الله ما شاء الله. قلنا لكم 35 أقمشة الإمارات تحطم الأسعار. روح 35، روح نعودو نمشيو بال prix هذا من وجهي. روح تاع ال torchon، هات لي لهنا ال torchon، راهو زاد دخل ربي يبارك. ها ال torchon 50,000 للمتر مدام، 50,000 للمتر. تدي 10 طراشن، 10 طراشن مدام تركه 50,000، دير لك 10 طراشن ب 60,000، سما يولي يطيح هكذاك حوالي 48,000 المتر. ال torchon راهو زاد دخل ربي يبارك بقوة ثانية. شوفي الله يبارك les dessins كاينين، اطلق لي شوفي الارض، حط كيما راك في الارض. شوفوا ربي يبارك ال torchon، زيد هات لي تشوف هذه. ها واللي تحب يجي يدي torchon اهلا وسهلا به. 50,000 المتر، سلعه تركيه 100%، coton 100%، 10 طراشن ب 60,000. اهلا وسهلا بك مدام، عمري عينك، شلي عينك شتا ما تديش بلا قلبك يا حسام طحت. شوفي الله يبارك، سلعه top ربي يبارك. 10 طراشن، 10 طراشن top ب 60,000 مدام. زيد لي تشوف هذا، اطلق لي تشوف هذا. روح حل لي قبل، حل لي، ادي لي حل. très bien، toujours ال marbré راهو كاين، ها ب 40 في المتر. كاين ال A كاين ال B، كاين ال jaguar premier choix مدام، مش deuxième، كاين premier choix. ها عندنا ب 25، عندنا ب 35، وعندنا ب 40 تاع 35. خلصنا، بقينا تاع 25 وتاع 40. شوفوا ربي يبارك، السلعة fort. jaguar ثاني ها، ودخل هذا ال gold ثاني 40 في المتر ثاني. ها ربي يبارك، سلعه اناقة اناقة اناقة، تلقاو عند اقمشه الامارات منير. شوفوا ال torchon ثاني راهو دخل، وكاين les modèles وكاين les couleurs. اهلا وسهلا بكم دائما مع اقمشه الامارات منير، toujours جديد و toujours الروعة و toujours الاناقة. اروح عند اقمشه الامارات في الدرا. هاي هذا torchon قلنا لكم قارسيني ربي يبارك. ها 50 في المتر، قداه 10 طراشن ب 60,000، طايح لك 48,000 للمتر. اهلا وسهلا بك، partagez ونا الفيديو هذا، كثر خير كل وحده تبعتنا. نزيدو نعطو torchon ال modèle هذا، هات لي موديل اخر، هات لي موديل اخر. très bien، هات لي شوف ال blanc هذاك، ال blanc ثاني روعه روعه روعه. رانا دخلناكم الدراوات جدد، qualité باهيه، qualité مليحه، و toujours مع الاخر مع اقمشه الامارات منير. partagez الفيديو هذا le maximum. ها شوف قلنا لكم رانا حالين فوق ال marché تاع الساعة طريق الميلسيس، رقم الهاتف 05 51 86 66 42 مدام. او ال deux ولا ال trois، او يجيبك توانا ركبي ال deux ولا ركبي ال trois. انا في سطيف، ركبي ال deux ولا ال trois. قول لهم ال rond-point تاع الساعه، l'arrêt تاع فارس، l'arrêt البراكه تاع فارس، l'arrêt البراكه تاع فارس. ارواحوا، اهلا وسهلا بكم، toujours جديد مع اقمشه الامارات منير. ها ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كاين السلعة متوفره، ارواح يا مدام. دخلنا لكم ثاني ال uni فيتنام، ها والله يبارك، uni qualité مليحه، هذا قليل وين تلقاو هذا. اللي تحب تجي تدي اهلا وسهلا بهم. المهم toujours جديد مع اقمشه الامارات، اهلا وسهلا بكم، كثر خيركم بزاف بزاف. عاودوا الفيديو دوك تسمعوا وين حالين، رقم الهاتف، وين بلاصه. واللي ما تعرفش الحانوت مرة دير GPS اقمشه الامارات منير يوصلك عندنا، والحمد لله. وكثر خيركم بزاف بزاف، ربي يحفظكم، السلام.